السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو غادي نحاولوا ان شاء الله نشوفوا لانستالاسيون دان اورديناتور ابارتيغ من واحد لا كلي ديال اليو اس بي. دونك غناخذوا واحد لا كلي اللي فيها لو سيستيم ديال ويندوز ديجا مكرافي وغنركبوا لا كلي ديالنا بهاد الطريقه قبل ما نديماريو الاورديناتور ديالنا. عاد من بعد غادي نستطيعوا نخدموا الحاسوب ديالنا ولا كلي ديجا كاينه فيه. ملي غنديماري الاورديناتور ديالي غادي نتسنى واحد الميساج يطلع ليا هو ابي سور اون توش ابارتيغ دو كلي يو اس بي. خصني نطلع على واحد لا توش قبل ما يدوز داك لو ميساج، وهنا نتسنى لو شارجمون ديال لو سيستيم في لا رام ديال الاورديناتور ديالي، سواء كان انستالو الويندوز 7 ولا الويندوز 10، يعني نفس الطريقه. يعني من بعد واحد الدقيقه غيبان لي هذا لو ميساج هذا، وهنايا غادي نكليكي على سويفون. كنشوف بان لا فيرسيون ديال لو سيستيم اللي بغيت نانستالي هي هذيك، ثم غادي نكليكي على انستالي مانتنون. وانا كنت نتسنى لو ديماراج دو لانستالاتور دو ويندوز، ثم غادي نكوشي لا كاز ديال جاكسبت لي كونطرا دو ليسونس، ثم سويفون. ثم تبان لي هاد لا فونيتر اللي كتعطيني الاختيار ما بين اون ميزاجور ديال ويندوز اللي ديجا كاينه ولا ندير واحد نوفيل انستالاسيون، يعني غناخد هاد اوبسيون افونسي. غنكليكي على اوبسيون افونسي كما كيبان هنايا، يعني ديسيدور نو الوي، يعني سباس خاوي ما فيه حتى حاجه ومازال ما مقسمش. يعني غادي نحاول باش نقسمو. غادي نمشي لهنايا، ثم غادي نمشي هنايا نوفو باش نكري واحد لابارتيسيون جديده، وهنايا غادي نحدد لا طاي ديال لابارتيسيون ديالي. كتحددها في هاد لومبلاسمون هنايا، غادي نحددوها بلي ميغا اوكتي. ثم غادي نمشي لهاد لو بوطون ابليكي، غنكليكي على ابليكي ثم اوكي. غنتظر واحد شويه وغادي نشوفو هاد لي بارتيسيون اللي تكرياو عندي. يعني عندي هنايا واحد لا بارتيسيون سيستيم مع لا بارتيسيون برينسيبال، وواحد لا بارتيسيون اخرى باقي ما تكرياتش. غنكليك عاوتاني على نوفو، ثم غادي نخلي هذاك ليسباس اللي بقى كامل باش نكري واحد لا بارتيسيون اخرى لو ديسيدور ديالي باش نبقى نحط فيها لي دوني. وهنايا غادي نختار لا بارتيسيون اللي بغيت نانستالي فيها لو سيستيم ديال الويندوز ديالي، ثم غادي نمشي بليتون فورماتي غادي نفورماتي هاد لا بارتيسيون. غنكليكي على هاد لو بوطون فورماتي وغادي نتسنى الفورماتاج ديالها، ثم من بعد غنسيليكسيوني لا بارتيسيون الثانيه حتى هي ندير لها فورماتي باش نفورماتيهم بجوج باش غيبانوا ليا مزيان في بوست دو طرافاي ديالي. ثم هنا من بعد غادي نختار لا بارتيسيون اللي بغيت نانستالي فيها لو سيستيم ديالي. نختار مثلا لا بارتيسيون برينسيبال 2 وندير سويفون. وهنايا غنتسنى ليكستراكسيون ديال هاد لي فيشيي مع الانستالاسيون ديالهم شويه بشويه. يعني غناخد هادشي غادي ياخد واحد شويه ديال الوقت، تقريبا واحد ثلث ساعه ولا نص ساعه تيدوزو هاد لي زيتاب كاملين. وملي غادي يكملوا غادي نعاودو ان شاء الله نعاود نتشوفوا في لي زيتاب اخرين. وهنايا غادي ندخلو لو نون ديال لو نون ديوتيليزاتور، اوتوماتيكمون غادي يعطينا حتى لو نون ديال لو بي سي ديال الاورديناتور ديالنا اللي غتعطى الاورديناتور ديالنا. مثلا ندير هنا دي سي. من هاد المرحله يمكن لك تكري مثلا ان مود باس الاورديناتور ديالك بغيتي دير ليه المود باس، سينو دير سويفون تخليه خاوي حسن حتى من بعد. وهنايا غتدخل فيها لا كلي ديال لو برودوي ديالك ديال ويندوز. الا عندك لا كلي ديالو شريتي عند لا ليسونس عند مايكروسوفت كدير سويفون. وهنايا غتكليكي على utiliser les paramètres recommandés، ثم هنا كتحدد لا دات مع لو فيزيون اورير. هنا غنتسنى لو شارجمون ديال لي فيشيي ديال لو سيستيم ديال ويندوز. ثم ايضا بريباراسيون دو بيرو، يعني لي زيكون ديال لو بيرو باش يبريباري لنا لي زيكون ديال لي بيرو مع دابا دي تاش اللي كتكون اون با لا فونيتر. وانا نتسنى واحد شويه
تقريبا واحد ببخي 2 مينوت 3 دقائق. وها الويندوز طلعت عندنا بهاد الطريقة هادي، وحنا سالينا الانستالاسيون ديال لو سيستيم ديال ويندوز. وهذا هو البيرو ديال ويندوز ديالنا. الان من بعد ما كملنا الانستالاسيون ديال هاد لو سيستيم ديال ويندوز، غادي نشوفو كيفاش غنديرو لاكتيفاسيون ديال هاد الويندوز. غنمشي هنا للمنيو ديماغي، ثم نمشي لبوست دو طرافاي، غنمشي فوق من لاكلي ديالي، دوبل كليك، وغنشوف هاد لو دوسيي ديال كراك. دونك من بعد ما غادي نفتحو هاد لو دوسي، غادي نمشيو لهاد لو دوسي اخر ويندوز لايدر، ثم غنمشي لهاد الفيشيي ديال ويندوز لايدر، جو كليك افيك لو بوطون droit de la souris، ثم exécuter en tant qu'administrateur، يعني غادي نفتحو كوم ادمينستراتور. ومن بعد غندير وي اوكي، ثم انستال من هنايا وندير وي، ومن بعد غادي نتسنى لاكتيفاسيون ديال هاد الويندوز. ثم من بعد غتطلع لي هاد لا فونيتر اللي كتعلمني بان هاد لاكتيفاتور بيان انستالي، يعني لورديناتور ديالي اوتوماتيكمون غادي تريديمارا بوغ بريز ان شارج هاد لي موديفيكاسيون. يعني بعد ما غادي تريديمارا نتسناو لورديناتور ديالنا تريديمارا. الان غادي نشوفو نتيقنو بان هاد لورديناتور ديالنا إلي بيان اكتيفي. غنمشيو لديماري، ثم نمشيو هنايا بروبريتي فوق من بوست دو طرافاي ولا اورديناتور، وهنايا كتبان ليا ليكون ديال لاكتيفاسيون باش نعرف بان الويندوز ديالي إلي بيان اكتيفي، يعني كتبان ليا حتى هنايا. الان باقي لنا باش غادي نشوفو بعض لي درايفر ديال لي بيريفيريك اللي هما ما مانستالينش، بحال لا كارت ويفي هنا مثلا كتبان لنا راه ما مانستالياش. باش نعرفو لي بيريفيريك اللي ما مانستالينش غنمشيو هنايا فوق من اورديناتور ديالي، ثم غندير بروبريتي، ومن بعد غادي نمشي جيستيونير بيريفيريك. هنايا تبان ليا لا ليست ديال لي بيريفيريك اللي ما مانستالينش لي درايفر ديالهم باش غادي نحاولوا نانستاليوهم. وفي لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش غادي نانستاليو لي درايفر ديال هاد لي بيريفيريك اللي ما مانستالينش. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.